على مستوى البلاد والعالم من الإخلاص والبراعة الخطابية والقدرات الصحفية والتحرك السريع مثل الكهرباء. إنه كان جريئا وشجعانا في إظهار الحق باختياره، وكان ممن لا يبالي مما يعترضه في طريق الحق والصدق، وكانت له براعة كاملة ويد طولى في اللغة العربية والأردية كلتهما معا. يقول الأديب الأريب عبد الماجد الدريابادي في كتابه المذكرة الشخصية: إنه رجل خادم الرئيس الهندي المستر منغيتر، والمستر لايد جارج رئيس بريطانيا أكثر. من ساعة بدون أي خوف وضيق، وعبر عن آرائه في لندن غير مبال بالمخالفين وناقش الآراء والعاملين وأقنعهم. أنشأ صحيفة كامريت وكتب أكثر من 20 عمودا ناريا في يوم بكل بلاغة وفصاحة، حتى إذا خالت الإنجليز كان منهم، وإذا نادى المنبر ابتلت لحيته مع المستمعين إليه. إنه أنشأ حركة الخلافة مع العلماء الأجلة الشيخ محمود الحسن، أبي الكلام آزاد، نواب سليم الله، حسين أحمد المدني، عبد الماجد البدايوني، وظفر علي خان. وإذا بدأت هذه الحركة تنتشر على مستوى البلاد والعالم، وجهت الحكومة الإنجليزية إليهم التهمة، واستهدت بإلغاء حركتها، واعتقل مع بعض أصحابه لمدة 2 وذلك في عام 1920 أحدا من البلاد. سافر محمد علي جوهر إلى لندن ليشارك في مؤتمر المائدة المستديرة في عام 1930 من الميلاد، وخطب خطبة بكل جراءة وشجاعة أمام جميع الإنجليز لا ينساها التاريخ العالمي الإسلامي. إنه قال وهو ينظر إلى كبار الأعضاء الحكومة البريطانية، فقال مجلجلا: لا نحتاج إلى أي نوع من اقتراحاتكم، ولا نبالي بما تقومون بوضع قانون من القوانين. إننا نحتاج إلى الإنسان ليتم كان إنسان في جميع أنحاء بلاد الإنجليز، أليس منكم رجل رشيد؟ جئت هناك لاستقلال بلاد الهند، وأحب أن أرجع باستقبالها. أنا أحب أن أموت في البلاد المتحررة، ولن أرجع إلى بلاد لم تكن متحررة ولا مستقلة في شؤونها أمورها. وقد استأثرت به رحمة الله عام 1930 أحدا خلال إلقاء الخطبة أمام الإنجليز، ولا شك أنه كان نجما على وجه الأرض تلألأ ثم هوى، وهزار غني ثم ارتحل، طيب الله ثراه وجعل الجنة مثواه، ووفقنا لما يجيب ويرضى، والله الموفق والمستعان. أيها الضيوف الأعزة، من الجديد بالذكر أن زعيمنا وقائدنا محمد آدم خان حفظه الله ورعاه كان يحلم أن يؤسس جامعة كبيرة في أترا بلاديش، والحمد لله على ذلك، ونرجو أن يكون مستقبل هذه الجامعة أحسن مما قبلها. وفي كل ذلك يرجع الفضل إلى مؤسسها، إلى قائد البدل والخطيب المصقع محمد آدم خان حفظه الله ورعاه، فجزاهم الله خيرا أحسن الجزاء، ووفقنا لما يجب ويرضى، والله الموفق والمستعان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.